ماني عارف شو اسوي. عمتي ما سمعت منك كلمة تريحني. ما ادري ايش اقول يا يما، ما اقدر اوقف بويه قلبين يحبون بعض، ولا اقدر اوقف بويه خال شرس ما يقدر عليه قاسي، لا وبنت اخته عيونه المركب. ميرا بتكون معي بامان، ما حد بيحافظ عليها غيري. عمتي انا لما اشوفها البحر اشوفها مكان مفتوح، ولا ارضى ان تقعد معي بقهوه. عمتي احنا حبنا عتيج، عتيج يا عمتي. خلدون لي درى اتهقى بيسالك حبك عتيج ولا لا؟ حمني يمه، انا ماني مستعده اخسرك، والله خايفه عليك، خايفه عليك. بالاول يرفض بس ما رد راح يوافق، لو شافني انا شاريها وشاف منيره مصره تبيني. انت من صدقك ليه حطت منيره عينها بعين خلدون تقدر تنطق بكلمه واحده؟ ايش دراج عمتي؟ ادري اعرف خلدون شنو، واعرف خلدون شلون يفكر. الحين عرفت ليش هالمده كلها هو قاعد يحوم حوالينا. مدح صديقي عمتي. يا ربي انت بتجنني من صدقك، انت من صدقك ان خلدون يانا لانه صديقك انعتك له؟ لا حبيبي لا، خلدون يعرف تماما علاقتك مع منيره، وانا اجزم. لا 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 عمتي، علاقتنا ما حد يدري فيها غيري انا ومنيره. احمد ربك ان الله سلمك من اللي رماك، ولا تهقى هذه الاخيره، هذه الأولى، وهذه تهويشة، وخلدون ما راح يوقف عند الحد. وأنا خبرتك ذكي، واللبيب من الإشارة يفهمه، ماني خبرتك مغفل وعلى وجهك. حمني لا تأذي نفسك وتأذي البنية معاك وتتسبب عليها. كان الحل بإيدي، كان أخذتك من يدينك، رحت لخلدون قلت هذا ولدي يحب بنتكم ويبي خطبها. لو كنت صدق ولدك عمتي بتقولي لي هالكلام؟ انت ولدي حملني، ولا ارضاها لك، ما بيك تدخل في مواجهه خسرانه مثل هذه.